الشعوذة في بلاد الفايكنج، كيذبحوه وكياكلوا اللحم ديالو وكياخذوا حتى الصوف. قلت للوالده غادي نمشي للقطب الشمالي، قالت لي واش كاين شي هبيل كيمشي تما؟ شوف الوالدة شحال ديال الهبال. وجري الرحلة ديالنا غادي تبدا من قدام Tour Eiffel باش نمشيو نكتشفوا بلاد اللي اول مرة غادي نشوفها في حياتي. يلا وسري سري، بقينا مع هذا ودابا المشكل بيتحرك هنا هذاك و45 غادي تتحرك، بقات اجي و42. رايك la navette. يلا وصلنا المطار ديال بوفي اللي بعيد بزاف على باري، وال ticket كان في ال site داير 17 اورو، خدينا 18 اورو فاش وصلنا. وهذا هو المطار ديال بوفي اللي كنلقاو فيه الطيارات الخاصة. فهاد الرحلة هادي من باري حتى روفانيمي ال ticket كانوا ب 21 اورو وال retour كان ب 17 اورو. و déjà بارطاجيت معكم في انستغرام des vols من المغرب حتى للسويد غير ب 16 اورو. ايه دابا معاد زعما مصلحات، قال لهم غادي نمشي غادي نلقى بلاصة خاوية غادي نتجبد. شوفوا عباد الله، اصلا حاجة زوينة compagnie اخرى اللي تما جا هنا. وشوفوا واحد الديكور شحال ديال البشر. واه مساج. قلت للوالده غادي نمشي للقطب الشمالي، البلاصة اللي كاين فيها البرد وكلشي. قالت لي واش كاين شي هبيل كيمشي تما؟ شوف الوالدة شحال ديال الهبل. شوف الدنيا كاع بلا هبل، والطياره هو plein. La promotion deux parfums pour 20 euros, c'est 30 euros. الله يجعل عليكم الله. الرحلة ما بقى والو تسالي، وباش ما نملوش جالسين كندورو. مرحبا بنا في معبر السعادة ديال المطار، فيه اليمين ديالو ثلج واليسار ديالو ثلج. مرحبا بكم في لافلاند. اي الناس علاش ما كيتلقاوش لينا حنا بحال هادو؟ انا غادي نقول لكم ال réaction ديالي، غنقول لكم ال réaction. اي واو، واش هادشي واحد البرد. شوف الدنيا كاملة بيضاء والظلام. مرحبا بكم في ناقص 22 درجه الحرارة اللي خلينا قبيلة ناقص واحد. هادشي دابا واحد البرد. بوا بوا بوا. ارخص وسيلة باش تمشي من المطار حتى لل centre هي البوس ولا la navette، دير شي 8 اورو للواحد كنا غادي ناخذوها، ولكن حنا ثلاثة 25 اورو خدينا فيها طاكسي توصلنا حتى l'hôtel. هي من الحوايج اللي ضروري تركزوا فيهم الا كنتو غتمشيو من l'hôtel ولا من المطار حتى l'hôtel. I hope it's very good breakfast. Well, it depends on what you like. I like it. I like bread and coffee. Egg. So eggs, yes. Cooked and scrambled. هذا هو القص. عرفتي فاش فكرونا هاد السنسور يا متى مصر هو كيكون. ازيك يا حبيبي؟ شوف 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 شي اخر مرة كلينا هي في فرنسا وكان الصباح، ودابا العشية كنقلبوا ناكلوا. كل راسنا ودي والله نديوها الاجر. دابا رجعتي لهضرتي. دابا غادي نمشيو نقلبوا على شي بلاصة ناكلوا فيها، واخا بالي انا صعيب تلقى ما تاكل. كيجيب لي الله التقول بين حسينا ناكلوا في هذا ال Subway، ولكن ما كاين حتى شي واحد. كاين حنا شوف الديكور. Salad and tomato and onion. No, just salad. شباب صباح الخير. هذا اول نهار لينا هنا نشوفوا هاد الدنيا كي دايرة، ولكن الواعره شوفوا درجه الحرارة شحال، ناقص 25. وعلى برد وعلى برد. ودابا الشباب اجي نوريكم الفطورات حتى هنا، الفطور buffet à volonté والدراري سبحان. اجي نوريكم دابا الفطور، اجي ديال الفطور عندك buffet à volonté تاكل شحال ما بغيتي، ولكن ما عرفتش كيفاش تيديروا ليها. واش تديروا هنايا démarrer press orange هادو؟ اي حاجة تعملها. لا جيب جوج وروح هنا. merci merci. اجي تجي الكاس ديالك، تجي الكاس، زيد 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 زيد. روح روح روح. هادشي الشي داير باش كاع الفرصة نقصد داكشي ونقول لكم الاجواء كي دايرة من برا. راه ناقص 26، شوفوا درجه الحرارة، راه ما يمكنش حتى واحد البرد، راه اول مرة نشوف بحال هادشي. دابا نفطروا باش نبداو النهار ديالنا. كتجبد ما يسمى بالملصقات هادو، تدير هكا حتى هي تتلصق، تحيدوا ليها جهة ها الفن هكا وتديروها هنايا. واجي راه بوحدها تبدا تطلق السخونيه، ما عرفت كيفاش، ولكن غادي بدات تطلق السخونيه هادي. ولكن دابا شي كلمة السي معاذ. لا ضروري بحال هاد الحوايج. إيه. انفيستيو فيهم والله. جات لي الدين، كاين ديال الرجلين، كاين حتى ديال الظهر. الله بيضا من برا. وبات لي واحد التجربة كنظن نشوفها، هي ديال الماء السخون. غادي نخرجوا ونخويو الماء سخون نشوفوا واش غادي يولي ثلج ولا لا. يلا معنا غادي نعاود ثاني فيه نطلع، الا صدقات لينا هو هذاك، ما صدقاتش هو هذاك حتى هي. هادشي واحد البرد كاين. نبان تبان. الاجواء مشمسه في فنلندا. هادشي واحد الديكور واحد البرد، عيني دمعوا، راه برد. ما يمكنش. داكشي علاش جيتو هنايا، جيبوا معاكم الحوايج، جيو équipés. وحده من احسن les expériences. عرفتي واحد البرد كاين. مرحبا بكم في اول نهار واول activité في هذه البلاصة الغابرة هنا في فنلندا. جينا باش نديرو تقريبا جوج ديال les activités. الاولى هي السونا، حيت السونا هنا في فنلندا معروفة بزاف في السونا، والثانية اللي هي غادي نتسركلو هنايا ونشوفوا هذا ال village. A little bit like minus. So it's like when it's this cold, it will just start freezing like quickly the surface. دابا حنا كرمنا في هذا البرد وصباعي تجمدوا. قال لنا شوف كي داير الدنيا كاملة ثلج. واش قال لنا؟ قلنا ودي دخلوا ريحوا هنايا. شوف واحد الديكور بعدا، واه شوف فين دخلنا واحد الغار. واه ام هاد واه قريش، اش هذا؟ واش هادشي؟ واش ديال المعزه؟ بسم الله، نقول لكم دابا الشعوذة في بلاد الفايكينغ. شوف واحد الديكور كي داير. مرحبا بكم في بلاد الثلوج، راه كتحط يديك في العافية وما كتحسش بها. كيعيشوا بحيوان جيراننا اللي كيذبحوه وكياكلوا اللحم ديالو وكياخذوا حتى الصوف ديالو اللي كيتعتبر ثاني اسخن صوف عند الحيوانات كاملين، وهو باش كانوا كيدفوا الناس القدام ديال شحال هادي. مورا ما شفنا كيفاش كيعيشوا واش كياكلوا، غادي نجيو نشوفوا الحيوانات اللي عندهم. واكثر حيوان مشهور عندهم هو حيوان الرنه اللي كيستعملوه بزاف ديال الحوايج. No, it's the first time. It's our first time to see them. Basically, just take a bunch in your hand and then you just give them through the fence. دابا غادي نجيو نوكلوه. بيدينا. So you can take from there. ونعطاهم ياكلوا. ودابا غادي نوكلو حيوان الرنه. عندك اللي تيصبح. دابا مورا ما كنبقاو برا كيجي كيدخلنا باش نسخنو هنايا، وهنايا عندهم الغرف ما كيتشابهوش، كل بيت وكيفاش داير. كاين دابا هاد الصغار هما اللي كيسخنوا والكبار صعاب شوية باش يسخنوا. دابا هذا كيجي كيسخن دغيا، وحتى الخشب ما كيخصوش خشب بزاف باش يسخن. Here from Finland, and it's like it's still popular until like this day. So I think like almost every family here like owns at least one of these. هادو هما الالعاب ديال فنلندا. It's old. It's old. It's really old. You can stand here on one of the like skids, and then you can with your other leg just kick some speed for yourself, like this. هادي هي التروتينيت ديال وهذه هي اللعبة اللي كانوا كيلعبوا فيها في فنلندا فاش كانوا صغار. وجري حليقه. وهذه يا شباب وحده من اللعاب اللي كانوا كيديروهم الناس ديال هنا ولا الدراري الصغار باش يدوزوا البرد ديالهم. ابيض الله. دابا نشوفوا الطريقة باش كانوا كيصيدوا الرنه. We try to throw it a little bit sideways and let it like fall on the antler. And like here you go. كنا جالسين ما بينا ما علينا، قالنا نمشيو نصيدوا. فينا عباد الله غادي تصيد هنا شي حوت؟ شو الدنيا كي دايرة؟ اش من الحوت غتصيد؟ قال لي كنمشيو نصيدوا الحوت. معاذ هذا كيباين اصل هنا راه واد. ما قال عبارة عن واد تجمد. هذا اش تقول؟ وقف دابا انت على الواد. شوف. Some razor blades on the bottom of the ice drill that will cut the ice. I can show you how it's done. Drill my hole over here. So I will just set the ice drill like this and try to hold it as straight as possible and use my both hands. And rotate it like this. And then you just put it there. تقول غادي نخرجوا البترول. اوه اسمع اسمع اسمع. رئيس ابراهيم. الله يوريك. I have to put Yeah, then you can do it a couple of times. اللي كيحفروا الابار كيقول لهم الماء خرج. رئيس ابراهيم. المغرفه ديال سكتو غنصفيو الدنيا هنا. زرزر. That's pretty good. اوه. Then you can grab here. سوا سيدو. Then you, تا سردين كابايلا. هاي press here. Yeah. And then you can help with your hand a little bit so it falls down. So you can press and then just شوف شوف شوف. Yeah. شوف شوف الا ما نجيب لكم السردين انا اليوم. شوفوا شوف. لا لا عليك. شي مزيان ويسمع. Yeah, that's good. Yep. So now you can start fishing. جلسه بحال هكا العيشة ديال الفنلندي، تتصيد لك حوت. شوف كاين موراك، مرة ما حفرناه تصيد لك واحد التوجه بحال هكا ديالك ونصيدو، ما تعرف نلقاو شي حاجة، ما تعرف. وحدين من احسن المناظر اللي شفت في حياتي هنا في فنلندا. فيها اش قال لك هي اكثر بلاد فيها الصونه، والصونه فين ما مشيتي في اي دار مشيتي ليها لدرجة عندهم الصونه اكثر من الطوموبيلات في هذه البلاد. So that's like the traditional. Traditional, okay. Yeah. اجي وراوينا الصونا الحاجة traditionnelle اللي كلشي تيديرها. نشوفوا دابا الصونا اللي هما موجدين لنا واحد الصونا واحدة اخرى. شوفها هي بهاد الله البلاصة كاين. So you can take a look inside. هذا اجي. Save time. Amazing. اجي بلاصة لا نبدلوا فيها الحوايج ونشوف واش حاطين لينا هنا. This one for swimming, I think. Yeah. That's what I'm talking about. Yeah. So you can use some gloves. So those really helps with the walk with the saunas, like when you try. شوف شوف. So شوف you الصونا can see كي دايرة. we have the panoramic. شوف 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 الصونا وشوف علاش كطلع عباد الله. ودابا غادي ندخلو نجربو الصونا ونقول لكم كيفاش جانا داكشي وكيفاش كور. ومورا ما تسالي من الصونا اللي كاينه هنايا غادي ننزل لك ال direct باش تشوف هاد الطبيعة هادي هنايا، باش تجي تمشى ودير. انا هذا ال ice bath هذا للاقوياء فقط. هذا راه واحد الصبر خاص يكون عندك باش ديرو، راه والله ما يمكن. شوف شوف. And this one you can do the first thing you if you want, or then you can warm up first. Freezing. Yeah, it's already Whoa. a little bit. Whoa. So yeah, let's do it. So yeah, then you just go like this. Yeah, I have done it plenty of times. Babies do it. Really? We have like around 10 years. Of course, it's depending of the like parents because the small children can also do it. But it needs to be safe. The children need to be like calm. But yeah, maybe we go and get you changed up. Yeah. شحال من درجه كاين اخي وليد؟ 19. ناقص 19 ولا 19؟ ناقص 19. يلا بسم الله. واجري. اصدقاء، نتمنى يعجبكم ال vlog. ها انتم تما ناقص 180. المهم تجربه واعره، جربوها الا جيتوا. السلام عليكم. واجري.